الاخوان تبارك الله عليكم، مرحبا بالجميع. اخوان كما العادة انتم كتعرفوا دائما الجديد ودائما النقاوه ودائما المعقول. شوف الاخوان، انا الا ما كان شي مول العقار معايا او لا يعطيني الاذن ديال التصوير، والله ما نزل شي حاجة في اليوتيوب حتى كيكون معايا او لا حتى كيكون الاذن ديالو، ولكن حتى كتكون الامور مريقله. هنا اليوم الاخوان غادي نشوفوا هذا المنزل هادي ومولاها راه معايا، غير ما كيبانوش في الكاميرا، دائما كيكونوا معايا باش تعرفوا شنو كاين، غير ما كيبانوش في الكاميرا. والدار اللي غنشوفوا اليوم ما شاء الله كما كتشوفوا كتواجد في ملتقى الطرق في تجزئه ديال الزموري اللي كاينه بني سعيد. هذه هي التجزئة ما شاء الله ومطلوبه بزاف وخدامه، وكلشي الناس تبارك الله كيتجهوا ليها، وانتم عارفين جات في واحد البلاصة اللي هي مزيانه. هاد الدار اللي غادي نشوفوا اليوم زعما الصراحة السيد اللي بناها الله يعطيه الصحة ودار داك الشيء، تقل الخدمة ديالو. قال لي انا قلت له زعما راه هادشي هذا اللي درتي وباش عملتيها للبيع ما زعما ما تخرجكش. قال لي انا اللي غيديها خصني يشكرني عليها بحال اللي خدمتها لنفسي، فهمتي. قال لي واخا انا نخسر واخا ما ندي فيها والو، ولكن الا قال لي الله يعمرها سلعه ولا قال لي الله يرحم الوالدين احسن من كل شيء. هادشي اللي كان الاخوان. انا بعض المرات كتلقى الناس كيبنيو الديور راسهم، كيبنيها راسو والله ما كيدير لا الاصلاح اللي دار هذا السيد هذا. تصورتو كما شفتوا الواجهة مزلجه وداير الباستا وكامل الشبابك ديال inox كلشي inox. غادي تشوفوا كلشي نتوما، غير بقاو معنا الاخوان. حاولوا تبارطاجيو الفيديو باش غادي يوصل ان شاء الله للجميع الاخوان. هنا هاد الدار اللي كنشوفوا اليوم عندها جوج ديال الفرشاطات، عندها الشارع ديال 15 والشارع ديال 12. وكما كتشوفوا تبارك الله الطلعة ديال الدروج كاملة بال marmot، passementerie ديال ال inox، الصراحة الصباغه ديال الياقوته، الامور القفص داير الديكور مزيان كما كتشوفوا معايا. حتى السيد اللي خدمها كيتسمى فنان. الصراحة الدار جديدة ونقيه، ما غادي تخسر عليها والو، حتى الماء والضو راه فيها وبالمحافظه ديالها بمسائل كاملة القانونية. الدار فيها 80 ديال المتر في الارض، والفوقي راه كتعطي اكثر من 85 لان عندها جوج ديال الفرشادات كما قلت لكم. 80 ديال المتر في الارض، والفوقي راه كتعطي تقريبا حتى 100 او اكثر، لان جوج ديال الباركوات خارجين فيهم مترو و20 او لا مترو و40، اكثر من مترو. كما كتشوفوا هذه الطبقة الاولى، الطبقة الاولى ما شاء الله سبحان الله العظيم. جوج ديال الفرشادات ديما كتعطين كتجي فيها الفصاله مزيانه وكتكون مضويه من جوج اتجاهات، وكتربح ديك المساحة ديال ال patio. هنا ملي كندخلوا كما كتشوفوا معايا كتلقى المقعد على اليمين، وكتلقى الصالون كما شفتوا عنده الزاج كيطلل على الواجهة، وجوج ديال المحلات. هذا المحل كما كتشوفوا معايا كبير تبارك الله، فيه الماريو. والدار الصراحة مخدومة مزيان، الضوء ديال ال LED، القفص الصراحة كاملة مقبصه، والصراحة الامور مزيانه، الدار نقية الصراحة، الدار جديدة الاخوان بالمسائل ديالها الكاملة القانونية. اللي عجبته الدار هذه، لان بزاف ديال الناس كيقول لك انا بغيت دار تكون واجدة، انا ما عنديش الوقت اللي نبقى نصلحها ولا نبقى نبني، انا خصني ندخل ونسكن. وحنا الاخوان نتوما كتشوفوا حنا كنحاولوا نوعوا لكم، وانتم انسان يختار كما بغى هو. كاينين الديور نقيين، كاينين الديور اللي قدامين، كاينين الديور هذيك الشيء على حسب. هذه الكوزينة كما كتشوفوا باقي ما معدلاشي البلاكاريس ديالها، الانسان غادي يعدلهم على الذوق ديالو، لان دابا كاينين بزاف ديال الانواع ديال البلاكاريس نتوما كتعرفوا كل واحد كاين اللي كيعملوا ديال اللوح، كاين اللي كيعملوا ديال الالومنيوم، كاين بزاف ديال الانواع ديال البلاكاريس. كما كتشوفوا البيبان النوع المزيان، هادو معمرين ببيبان مزيانين صحاحين. كما كتشوفوا الحمام تبارك الله فيه ال pièces ديالو غير حاجة مزيانه، الحاجة اللي ساويه الفلوس، رشاشه نتوما كتشوفوا، اللافابو كما كتشوفوا، المراية كتفتح اوتوماتيك، واللافابو عاوتاني كلشي حاجة مزيانه كما كتشوفوا، والمرايه فيها الخزانة ديالها نداخل. الصراحة السيد دار داكشي متقون وخدامه بال télécommande ديالها. الامور الصراحة الامور مزيانه، الصراحة الامور مريقله. هنا انسان الا شرى الدار واخا يخلص فيها واحد الثمن، بعدا شريتي شي حاجة مزيانه ما غاديش تندم عليها. الدار جوج فرشادات، موقع مزيان، قريبه للمحطه، قريبه للمطار، قريبه لجميع المرافق العموميه، عندها جميع الاتجاهات. باغي تمشي للعوامات، تمشي لكزنايات، تمشي تدخل لل centre-ville، اي اتجاه راه كاينين الطرقان. هذا الطريق ديال 15، ولكن ملي كيوصل لتحت كيولي ديال 30، وهذا ديال 12 كما كتشوفوا. هادو كاملين كيخرجونا الشارع ديال 50 اللي كاين، اللي كيدينا اتجاه ديال المحطة، او لا على اليمين كيمشي اتجاه ديال سيدي حسين. غادي نحاولوا نشوفوا الطبقة الثانية. هما الصراحة نفس ال finition ونفس الفصاله، غير بغينا لان كاين بعض الناس الا ما شاف شي بحال الا كيقول لك انا غنتقولب، خصو يشوف كل شيء. المهم جوج ديال الطبيقات، نفس ال finition ونفس الفصاله، وكاملين بحال بحال، والدار نقية وجديدة. هانتوما الاخوان تمتعوا ليا مع راسكم. هذه ديال العشاق، هذه الناس ديال العشاقه اللي باغي يرتاح. هنا مازال هذه المنطقة هذه مازال ديال ال calme وديال الهدوء، مازال ما كاينش السكان بزاف، كيكون ديك الهرج وديك الصداع والاتساع، ما كاينش الاكتظاظ الزحام. هنا الاخوان بالنسبة للثمن ديال هذه، انتم عارفين الناس ديال ال domaine غيشوفوا هاد الدار هذه غادي يحكموا. والارض تبارك الله ساويه هنايا راه تقريبا 10,000 درهم من المترو باش تشري جوج فرشادات، الشارع ديال 15 والشارع ديال، والله العظيم الا عندي بقعة ارضية، الشارع ديال 12 جوج الفرشادات راه 11,000 درهم. انا في هذا اليوم غادي ننزلها، هذه راه 15 على 12، وهنا الارض راه غالية. وعاد باش تبني دار فحال هذه انتم عارفين شحال غادي لكم ديال السيار اولا ديال الفلوس. هذه الثمن ديالها 235 مليون، 235 مليون. وهذه راه permis d'habiter ديالها بالمحافظة ديالها بالمسائل ديالها كاملة القانونية، ما غادي تخاف حتى من شي حاجة. الدار غادي تدوز عند ال notaire وغادي تكون الامور مريقله ان شاء الله. صافي الاخوان، اللي عجباتو الدار هذه يتواصل معايا وغنديروا موعد غادي تشوفوها، وان شاء الله ما يكون غير الخير. كما كتشوفوا حنا طلعنا للسطح باش تشوفوا الموقع والحومه ديالها. هنا كما كتشوف تبارك الله، شوف شحال ديال الحديد داير السيد، مبنية بالحديد ديال 14 وداير فيها 8 ديال القطبان ديال الحديد. وهنا كما كتشوفوا الاتجاه ديال الجبل الكبير، اتجاه ديال المحطة، اتجاه ديال المسنانه، اتجاه ديال المدينة. هنا كلشي كيبان من السطح، ملي كتطلع للسطح راه كلشي كيبان. هذه هي التجزئة ديال الزموري اللي كاينه بني سعيد. هنا كما كتشوفوا الامور كلشي مزيانه. صافي الاخوان، وان شاء الله ما يكون غير الخير. مرحبا بالجميع، اللي عجباتو هاد الدار هادي تواصل معايا عبر الواتساب 06 62 62 13 68. شكرا.